غادي تبينوا على المشاركه ديالكم هذا وعلى الوظيفه ديالكم عادي. لا راه عندك ما شفتيش انايا والله ما عقلت الحمد لله المغرب تقدم ما فيها لا مازال وبينتوا على انكم في المستوى العالي لان ملي تجيو تنرجعوا للعب ديال البارالمبيك تنرجعوا للسبيسياليك المشاركه الدوليه يعني كاين مشاركه ما شاء الله اللي في المستوى العالي تلقاو على انه الاحراز ديال الميداليات في السنوات الاخيره من ذوي الاحتياجات الخاصه من الحدايا ولو انه ما كاينش في الرياضه فلهذا انت دابا اليوم شاركتي معنا فزتي معنا في مدينه اكادير مدينه اكادير كتفتخر بك حكم انت تتزاوجي معنا وظننا تكون افضل اشنو بغيتي تقولي للناس اللي غيشوفوا البرنامج والناس اللي كيبغيو ديال الطيبه ديال تنشكركم وصراحه انا فخوره انني تنتواجد معكم اليوم وفخوره انكم على انكم تتبينوا على ان كاين العقل لما تنقولوا ذوي الاحتياجات الخاصه العقل هو اللي كيخدم بغض النظر على الفيزيك شنو فيه ولكن مع الاسف تلقى كاين واحد بعض الناس اللي تلقى الجسد مزيان والعقل تبارك الله وتيتكلم بواحد الطريقه اللي هي ولكن مع الاسف ما توصلش للمستوى اللي تنشكركم استاذ شي كلمه بشلحه شي كلمه بشلحه انا جيت فخور انني نتواجد معكم اليوم كلمه بشلحه يلا استاذه